السلام عليكم خاوتنا العزيز DZ معكم، ان شاء الله تكونوا bien. هذا وين كملنا l'aventure تاعنا، راني ميتين بالعيا انا وصحابي. قبل ما تشوف الفيديو خوتي ديروا abonner في اليوتيوب، ديروا abonner في انستغرام وفي الفيسبوك، دوك كاع يبانوا هنايا، وال partage هكذا. ما نخليكم تشوفوا le vlog وان شاء الله يعجبكم. هيا قش، اقسم بالله يا خوتي صرا فيا الباطل شريكي تحت الكلبة ديال ما تخافش. DZ Power يا اهلس اهلس. اسمع بليختي بليختي يا كي ما يكونوش كاين نساء شوف الرجال يقلبوا الطوماطيش بالحطب. هنايا لحقنا لواحد البلاصة باش نفهمكم واش راح نديرو. L'aventure راح نديروها، راح نديرو canoë kayak، واللي هو on va louer des canoës، ومع السيد يطلعنا الفوق كاع، يطلعنا شغل في واحد الجبل هكذايا، ومن بعد حنا نحبطو ابخي هو يستنانا لتحت كاع. دوك نوري لكم ورانا مع الجماعة العزاز العزاز الواعرين هادوما خويا، نديرو اللوز aventure بالواعر خويا. سيدي كري les canoës هايليك هايليك خويا، ça c'est obligatoire. ويعطينا هاد القزادر باش نديرو فيهم تليفونات tout les rames هايليك. ودوكا راح نديماريو نوريكم كاع l'aventure. هكذا خوتنا رانا رايحين، السيد راح يطلع لنا الفوق كاع ابخي نحبطو هكذا هايليك. واحد التورية مع الجماعة كاع حبيبنا هايليك داوري العزاز ليك اسحاق خو راقد اسحاق. هكذا لحقنا، دوك نسمعوا les conseils تاع العزيز ونقلعوا. D'expérience. Donc la pagaie, on met bien les mains sur les parties noires. Ouais. Hein, on équilibre les mains. Là, il y a un manche, deux pales. C'est comme une cuillère, il y a un dos, un creux. Ouais. Pour avancer, je vais tirer l'eau avec le creux de la pagaie, comme ceci. Hein. Ouais. Voilà. Les pales sont croisées. Donc, je vais faire d'un côté, j'arrête de l'autre côté. La main gauche, elle s'ouvre. Main droite, un quart de tour. Et je fais l'autre côté. Ouais. Ça, c'est petit geste à bien comprendre. Tac, tac, tac. C'est vrai que ça fait toute la différence. Ouais. Un quart de tour, hop, tout Super. simplement. Voilà. La marche arrière, je pousse avec le dos de la cuillère. D'accord. Hein. Vous arrivez en travers sur un caillou, on fait bisous caillou, bisous caillou. On vient côté caillou, comme ça, regardez ce qui se passe. Le bateau, il vient là. Si j'ai fait bisous caillou, l'eau, elle passe dessous, là. Ça soulève le bateau, il repart. Que si j'ai pas fait le bisou caillou, le bateau, il est monté comme ça, j'ai collé les fesses dessus. Et là, le bateau, il se retourne. D'accord. Je vous laisse dire un mot Je dis un pour petit votre mot, page, ben, voilà, profitez bien de la descente des gorges de la Loire. Par contre, le château de la Loire, vous en aurez un dans le dos. Si vous vous retournez, c'est le château des Salois. Okay. Là, vous allez descendre un peu, vous retournez, il y en a un qui est juste derrière là. Ok. Voilà. Ben, merci à vous. Et ben, À bientôt, bonne merci descente, beaucoup. Profitez bien. Merci. Et, merci. اسحاق وين تخرج؟ الو وين؟ بنغلاديش. خوتنا قبل ما نديماري، بارد قبل ما يديماري la glace تحت الثلج يا راهو بارد، راهو بارد. واش نحكي لك؟ انا ولو الدار. السلام عليكم. يا قدور شحال بارد. روح يا جمال، روح روح يا جمال، روح فتح بالك خويا، فتح بالك بالك. اي فتح ولا غير جاي ولا غير طاحت. ما طيح لي زعما شغل كانيكوجي، طيح لي شغل زعما كانيكوجي. يا علي احنا خاطينا، احنا شغل جينا نقصارين برك، شغل انا رايحين دوكا كاين parcours فيه، ال parcours فيه خوتنا، parcours فيه 7 كيلومتر. رانا رايحين دوكا دوكا. شوف طبيعه، شوف طبيعة خلابه. الطبيعة الخلابه. ورانا رانا شغل محلوقي محلوقي. والله صح، في البلاد كنا في ضلال خوتي. الضلال ديالك. كنا في ضلال كما قال ابا سفيان. ابا سفيان هنا لازم تيفيتي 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 تيفيتي. كي ليك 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 شريك الشيكور انا direct. صوب عمو صوب شحن شحن. يا طح طح طح. اسمع اسمع اي يا حاجي انا علاه يا اخو علاه. اسمع بليختي بليختي يا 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 رحت رحت يا الزح. يما ليك ليك غانو ليك. Avec العزيز، avec العزيز. اقسم بالله يا خوتي غير هو. والله ما انا يا قسما بالله غير ايفيتيتو يا اخو. العزيز اللي زاد يا العزيز اللي زاد. اقسم بالله غير نعمه خوتي، والله غير c'est un truc de fou vraiment، حاجة à faire. اسمع بكوش تبكي هنايا، بكوش تبكي. تبكي la nature. تبكي la nature صاحبي، la nature تبكي. راهو جاي راهو جاي راهو جاي المغناطيس. يا جدك يا جدك يا جدك. راح الغالي راح الغالي راح الغالي راح الغالي راح. يا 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 جدك يا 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 طح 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 يا الزحي. اي يا الزح. اوف سلكت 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 بعجوبه، سلكت سلكت بعجوبه يا وسمكه. Imagine imagine قاعدة هكذا بالقهوة. شنو نقول لك؟ قهوة اخويا، واش نحكي لك جمال؟ نعمه نعمه. واش نحكي لك واش نحكي لك واش نخلي لك جمال بالماضي. صح فيها واحد الضربة يا اخو، باش نحكي لك تبكي la nature. لك يا العزيز. يا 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 حصلت حصلت غنطيح غنطيح والله. يا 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 ليك ليك وين راني؟ ليك راني مكابري. شريكني مكابري راني مكابري. يا ياي طحت سلكت يا الزح. روح يا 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 طح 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 c'est bon سلك يا صديقي. يا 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 شدنا حصلت حصلت. حصلت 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 impossible. Franchement هنا تقدر تصيب des coins sauvages. حتى نحبطو وين راهو يسنى فينا السيد، كاين 7 كيلومتر تقدر تصيب شغل des coins sauvages ما كان عندهمش، ما كان c'est pas accessible. راك شايف ما كاش دخله، شايفين كاش دخله كاع ليك ما ملهيت وكاع هكا كاع. C'est des coins sauvages، تقدر هنا تسطالي دير تكنيك تاعك، تقدر ما حتى دير باربيكيو، تقدر دير كلش خو. هادي ومازال نخليكم على suite ان شاء الله يطيحوا. السلام عليكم. Viens, orca, regardez le orca. شوف ال orca، شوف الحوت القاتل. ما تخافش، لا ما تطيحنيش، ما تخافش. هكذا بقينا 1 كيلومتر راح نلحقوا، عينا شوية. حنا سينا هادي parce que pour moi c'était la deuxième fois، صحابي la première fois، mais والله عجبتهم الحمد لله. انتيك حنا دوكا كاع نتروغروباو كاع كيما رانا. Après نحبطوا وين وصلنا فينا السيد اللي حطنا من قبيله، après نديرو فيها بارباك. هذه هي. En plus طلت شميسه، الحالة راهو ممو صاحبي. خاوتنا رانا لحقنا، هاهم لك les canoës تاع السيد. انا لحقنا la ville. Vraiment c'était une expérience de fou. ضحكنا، زهينا، والله vraiment جوزناها vrai انتيك مع صحابي. Je vous conseille باش تسيو هاد l'expérience، même بالك في البلاد تكون كاينه، il faut juste faire une petite recherche. لازم تخرج défouler، تضحك، تتبهلل، كيما يقولوا الناس بكري، تجي ترتاح. شايف؟ ماشي لازم تكون بزاف زابط وجهك. J'espère ان شاء الله تكون عجبكم هاد l'aventure ونخليكم على la suite. انا هكا دوكا سما رانا نمشيو مع خاوتنا وما عندناش briquet، راكو شايفين؟ ما دوك ما على بالناش كيفاش حنشعلو. في briquet. كيفاش حنشعلو دوك ما على بالناش، حصلنا في briquet، راكو شايفين؟ رجع نشعلو بالحجر على بالك. خلاص، كيما بكري، كولون طاي العزاز، باراري باراري. عيش شوف خويا العزيز. راح نديرو شغل بارباك في واحد البلاصة شوية sauvage باش ما يكونش كاين بزاف الريط. عيش شوف mon frère. باش نوريها لكم، انا هذه حلت لها كي درت الكانوي يا حجيج. هنا officiel فيها هنا شريكي officiel فيها الحنوش والمشاكل. هاي ليك البلاصة vraiment sauvage، ما كانش اللي يعرفها، ما عندهاش accès كاع. كدا باينة خاوتنا، شغل شوية طوماطيش، شوية شوية كفته. شوية طرشي. شوف كيما يكونوش كاينين النساء، شوف الرجال يقلبوا طوماطيش بالحطب. هذه تعلمتها في كولونتا sans سمير. ليك خويا، قلب الطوماطيش بالحطب، هاي ليك با با تاع باراري غير تاع كولونتا. عباك لازم نسكريفيوه في كولونتا خو كي يصنع اللعب، هذا هو اللي يصنع اللعب. هذا هو هذا ال milieu terrain خو. هكذا. اسمع. ياكلها قال لك خويا. خاوتنا fin de vlog، ان شاء الله يكون عجبكم و à très bientôt. ترقبوا الجديد، راهو جاي جديد غير جديد. خاوتي اكدوا لي غير على ال j'aime وعلى ال partage. السلام عليكم ويو.